السلام عليكم الاخوان، كي دايرين؟ بخير؟ كلشي مزيان؟ نتمنى كلكم تكونوا بخير. اليوم وصلتني الكوليه اللي كنت قلت لكم عليها ديال Temu، اللي عطوني فيها جوج les produits فابور، والثالث شريتو. كانت في الكوليه تقريبا كلها شي 200 درهم. ما تعطلتش بزاف، ضربت شي 12 يوم، 13 يوم. عيط عليا اليوم، عيطوا لي من السبيطار. جا عندي livreur تاعي على حدا الدار، سلم ليا سميتو la commande اللي ها هي كتشوفوها دابا. باقي ما حليتهاش، نتسنى حتى نشاركها معكم. ها هي سبيداف les enfants ديالي، adresse داكشي. يعني باقي ما حليتها كلها، هي نحطتها، ها هي نحلها قدامكم مباشرة. نحلها بشوية، ما تر شي حاجة ولا حاجة. خويا، هذه هي الملحة، ها هي هذه الملحة، ضروري يديروها باش على قبل سميتو juste pour تحطوها ديما تما باش يكملوا واحد ال quantité كيلو تقريبا بحال هكا، جوج كيلو، على قبل الوزن وصافي. le reste هو هادي مكانة، هادي كنعطيوها ليا فابور. قربوا باش تشوفوها، ها هي هادي من بين les produits اللي عطاوها ليا فابور. بسم الله. اشنو السمطة؟ السمطة زوينة، ها هي زوينة السمطة. الساعة هي هادي، ال chargeur ديالها ها هو. الساعة هي هادي، كتاب ديالها هو. الساعة هي هادي، ها هي الساعة زوينة، تتبقى فابور، يعني زوينة plus deux. هادي الساعة الثانية AirPods، حتى هي فابور، ها هي ال AirPods كنت دومونديتها، مزيانين. ال chargeur ديالها ها هو، حتى هو، ها هما ال AirPods. صغير صغار وزوينين، ما تيجوش معيقين في الودن وزوينين، حتى عندهم تقييم زوين في l'application، وصغيورين زوينين. هادي اللي كنت شريتها، هما هادو اللي كنت شريتهم بشي تقريبا شي 200 درهم شي حاجه، mais فيهم واحد التكنولوجيا جديده. قاموا عليا ب 200 درهم. ها هما تكنولوجيا جديده، التكنولوجيا ديال l'écran في l'écran، فهمتوا؟ كما كتشوفوا هنايا l'écran في الدار ديال ال AirPods. انا كيفاش كنحل معاكم هنايا، voilà. خديتهم بيضين، تعجبني البيض. ها هما، ها l'afficheur ها هي، و ها هما ال kit معاهم، يعني qualité زوينه، تيبانو. و l'afficheur اللي كتكون هنا كتبدل الاغاني وكتبدل ال programme ديالهم، بيتهم جديدين ناقصين الصوت، يعني كلشي كتصفي من هنا. programme فيها زوين. وهادو هما، هاني سالتهم. ها هي l'écran الدراري، English، وكتقادو من هنايا. واعرين واعرين واعرين، فيهم واحد التكنولوجيا واعره. هادشي اللي كاين الخوت، هادي هي السلعة اللي جاتنا من Temu. كنتمنى لكم نهار زوين. اللي عنده شي سؤال ولا شي حاجة يخليه في les commentaires. مرحبا بكم الدراري.